السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو على قناة مسكني للعقار، القناة اللي كتهتم بكل ما هو عقار. فاليوم غنقدموا لكم واحد منزل حر اللي معروض للبيع في مدينة سلا. دائما هاد المنزل او هاد الدار الحرة كاينه في حي شماعو، حي شماعو بالضبط حدا جوهرة حي شماعو، او فين كانت كوكا شحال هادي، يعني الشركة ديال كوكا شحال هادي، حتى قريبه للتكوين، قريبه لجميع المرافق اللي كنحتاجوها، قريبه لمدرسة الشهداء ابتدائي. المهم هاد الدار هادي معروضة للبيع R+1، المساحة ديالها 110 المتر المبنية. بالنسبة للطابق السفلي فيه دار وكراج للسيارة و la cour اللي هو هذا، وبالنسبة للطابق الثاني فيه جوج بيوت وصالون كبير، وبالنسبة لواحد البيت راه كان كوزينه وهما حولوه رجعوه بيت، يعني اللي بغى كل دار زعما يقسمها بوحدها. فهاد الباب هادي كتدي للطابق الاول. كما قلت لكم اللي باغي يعني كل طبقه تكون فيها الدوش ديالها والكوزينه ديالها فممكن، لان واحد البيت كان كوزينه هما رجعوه بيت، والا اللي بغاها عائلة يعني غيخليها بحال هكا. فهنا على بركة الله غنبداو التصوير ديال هاد الدار. الدخلة ديال الدار كنلقاو تما واحد من تحت الدروج واحد الديباره والباب اللي كتدي للطابق الاول. هنا على الدخلة كنلقاو هاد ال séjour والصالون وواحد الصالون اخر قبالتنا لهيه. وبالنسبة لهاد الفيترينا هادي كانت باب اللي كتدي للكراج، هاد الفيترينا هادي المدخل ملي كندخلوا للكراج كان بيت وهما حولوه رجعوه كراج، يعني دابا بالنسبة للكراج كتخرجوا ليه من على برا. الكراج الطوموبيلات ما صورناش، يعني كراج غيكفي طوموبيل وحده. هنا بالنسبة للدوش والطواليت هما هادو. هاد البيت هذا عنده سرجم كيطل لل séjour و placard تبارك الله غارق وكبير من السقف حتى لتحت، هادو هما السراجم كيطلعوا لل séjour. وكاين كوزينه وحمام وطواليت وهذا و la cour. هادشي اللي كاين في الطابق الاول. والطابق الثاني كما قلت لكم كاين جوج بيوت وصالون كبير وحمام وطواليت، هادشي اللي كاين. وكاين واحد البيت في السطح، بيت يعني بيت الناس في السطح. والسطح عندكم بامكانكم يعني عندكم الحق تبنيو R+2 يعني الطابق الثاني. فكما قلت لكم مساحة 110 المتر، المساحة يعني المبنية habitable. كاينه في حي شماعو، مسجله محفظة ما فيها لا كريدي لا حتى حاجة، ورقتها سالمين غانمين. المهم هادو هما المعلومات كنظن اللي غيهموكم. اللي عجباتو الدار وكان intéressé وعجباتو وبغى يشوفها يتصل بينا من قبل ونديروا موعد مع اصحاب هاد الدار هادي. هانتوما البيت اللي قلت لكم في السطح راه هو هذا. وان شاء الله ما يكون غير الخير، الله يسخر الجميع والله يسهل على كل واحد كيقلب على شي دويره، الله يسهل عليه ياخذ دويره اللي بغاتها ليه خاطرو. الثمن باش ما ننساش الثمن اللي كيطلبوا في هاد الدار هادي 160 مليون وقابل للنقاش. اللي بغاها بالفراش 180 وقابل للنقاش. هما يعني قالك ماذا بينا نبيعوه بالفراش، واللي عنده فراشو 160 مليون ويعني قابله للنقاش. هادشي اللي كاين. هذا ال couloir كما قلت لكم، وهذا كاين واحد الباب هنا كتفصل الطابق السفلي على الطابق الاول. على الدروج كاين هذا ال faïence، ما يعجبوش ال faïence من طبيعة الحال اللي غيدخل اكيد غيصلح على ذوق. المهم هادو هما المعلومات، خاصتكم شي معلومة خليوها لي في التعاليق وانا غنجاوبكم. الله يسهل على كل واحد. شكرا لكم بزاف على المشاهدة، ما تنساوناش من like الفيديو وال partage، واللي عجباتو كما قلت لكم مرحبا والف مرحبا. يلا خليتكم على خير الى فيديو قادم ان شاء الله.